اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بتمام الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. نبداو على بركة الله، بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو ديال اليوم بطبيعة الحال تكونوا كاملكم درتوا هذه الخطوة هذه، اننا كنبغيو هكا واحد المعينات اللي يكونوا جداد اللي ندوزو بهم رمضان، باش هكا كنحسوا حتى حنا راه بدلنا الجو. راكم عارفين كنضلوا صايمين، كنبغيو شي حاجة هكا تكون زوينة. انا على راسي عندي وليداتي صغار، كلشي الماعن هرسوهم ليا، ما كايناش شي حاجة اللي ما تهرساتش صراحة. الله يحفظ لهم ليا ويحفظ لكم حتى نتوما وليداتكم. راكم عارفين الكيسان، انا قلت غادي نشري لهم كيسان ديال ميكا وماعن ديال ميكا، ومازال ما سهلش الله باش نخرج نشري لهم مينات ديال البلاستيك، هما اللي غادي ينفعوني معاهم. راكم عارفين اللي عندها ولداتها صغار هي اللي غادي تكون حاسه بيا. كلشي الماعن مدكدكين دابا، هادو خديتهم عرفتو خبيتهم وخايفة عليهم، لانه فعلا اللي عندها دراري صغار راه من الاحسن ما تشريش. انا غير شفتهم وعجبوني، لانه كنشوفهم عند البنات كيبارطاجيوهم هكا، كنقول راه غاليين، راه شوف فين كيشريوهم، لان صراحة ما عمرني ما لقيتهم. وبالصدفه وحنا دايزين لقيت واحد السيد كيبيعهم، حطهم هكا غير في الارض ديال تركيا واعرين. عرفتي لقيت الناس واقفين وزعما صراحة كيتقداو من عنده الناس بالكميات اللي هما كبار، هما زايدين شوية الثمن. بحال مثلا هاد الزليف ب 15 درهم، انا خديت في الاول غير 4 شوية وانا نقول بلاتي نزيد الخامسة، وهو السيد قال لي يا كملي لي 6 لانه غادي يبقاو ليا. راكم عارفين ماشي زعما عنده شي حاجة كثيرة وداك الشيء غير كيجيبوه صافي. خديت هاد الطبيصيل هذا هكا نحط فيها كشي شيوه في وسط رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم يا ربي. جا زوين جا هكا غارق، وبقى حتى ان شاء الله ياك الا جا عندك شي ضيف الا خلاهم ليا ولادي، لانه انا راه الصراحة راه الماعن ما كيبقاوش ليا. واش حتى نتوما قولوها ليا في les commentaires ولا غير انا؟ وهكا خديت ديالهم، شفتوا نفس الزواقه ديالهم، خديتهم هكا moyen هكا تحطي فيهم شي حاجة، المهم هكا كل واحد يحط قدامه شي حاجة. خديت غير 3 ولا 4 ديال الطباصل، لانه كان الثمن ديالهم شوية زايد. بحال مثلا هادو كانوا الثمن ديالهم واش 20 درهم ولا ما 25 درهم، ما عقلتش بالضبط. المهم كانوا بحال تقولوا زايدين الثمن على الاخرين، ولكن راه فين ما مشيتي الغلا كاين، فين ما حطيتي يديك الغلا كاين. قلت انا 5 دراهم او 10 دراهم زايدة في التبصيل، وكيبان هكا شي حاجة مختلفة، شي حاجة زوينة اللي تحطيها هكا في الطبيله تزوقي بها رمضان. صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم كنتمنى انهم يعجبوكم هاد المشتريات اللي خديت. صراحة ما كنتش عوال عليهم نهائيا. هادو القياس الصغير ديالهم، هانتوما نوريكم الفرق ما بين هذاك التبصيل والاخر، غادي تشوفوا بانه هذا صغير وهذاك الكبير. كاينين صغيورين ثاني كاع الاخرين دوك اللي تيكونوا غير صغيورين، وكاينين وحدين اخرين moyen. ولكن الا جيت ناخذ كلشي راه عرفتوا شحال غتقام القضية، تكون غالية وفي شي حاجة اللي ما غنحتاجهاش انا كاملها. المهم هادو راه كافييني بالنسبة للعائلة ديالي وفايتين كاع لديك الجهة. هادشي اللي كاين البنات. المهم خديت واحد اخر ها همايا، كيف ما قلت لكم جوج moyen وهذا وجوج صغارين. بالنسبة للبنات اللي غادي يبغيوهم اللي ساكنين في مراكش، كاين في المحاميد قدام المدرسة ديال بنو زيدون، كيحط ماشي قدامها، المهم في الجنب ديالها. البنات ديال المحاميد غادي يكونوا عارفين محاميد 4 جهة الطيبة. السيد كيبيعهم الصراحة، عرفتوا راه قلت لكم الناس راه عرفتوا واقفين هنا كيتقداو بزاف، داكشي عنده صراحة زويون. ايوا صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى ان الفيديو ديالي تعجبكم، ما تنساونيش تخليو لي les likes ديالكم، غادي نحطهم لكم في الطبيله. المهم دابا هذا هو الشكل زعما ديالهم كيفاش كيجيو الا كانوا غيتحطوا بالزليفات ديالهم. المهم غنحطهم معكم في الطبيله باش تشوفوهم كيفاش جاو. وهادشي اللي كاين البنات، فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساونيش ب les likes ديالكم والتعاليق، وشكرا على المشاهدة اللي كنتو كتفرجوا فيه حتى لهنا. فيديو جاي ان شاء الله، خليت لكم راحة ورمضان كريم، الله يدخلوا علينا وعليكم بصحيحة وبطول العمر وبالرزق ان شاء الله. يلا بسلامه.